كذبوا عليك ملي قالوا لك ان العادة السرية مضرة بالصحه. العادة السريه. La masturbation. العادة السريه. العادة السريه. العادة السرية. العادة السريه. واش تتمارسوا العادة السرية ولا لا؟ تيجي واحد الوقت تيهيج. اضرب ليزيات ولا دير save الفيديو حتى ترجع لي. دراسة نشرات في مجلة الطب النفسي والطب السلوكي Psychosomatic Medicine اكدت ان ممارسة العادة السرية كتساعد في تخفيف التوتر بسبب افرازها لهرمونات الراحة بحال الاكسيتوسين والاندروفين. والعديد من الدراسات العلمية بينت ان هذه العادة كتساعدك في افراز هذه الهرمونات اللي كتساعدك في تحسين المزاج والتقليل من التوتر والقلق وكتحسن من نعاسك. داكشي علاش كتختار ديرها بالليل. مثلا دراسة نشرات في مجلة The Journal of Sexual Medicine وضحت ان ممارسة هذه العادة كتكون مفيدة في تحسين نوعية النوم عند الرجال والنساء، يعني ممارستها قادرة تعلي من la qualité ديال النعاس ديالك، لانه بعد هذيك القذيفه الجسم كيطلق هرمونات كتساعده في الاسترخاء وكتنعس بحال شي ميت، زائد تقوية الوعي الجسدي. ممارستها سيدي قال لك كتساعد الشخص في التعرف على جسمه وعلى التفضيلات ديالو الجنسيه، يعني les positions ونوع الاثارة وداك الشيء راكم فاهمين. oui عارف ان هذا الموضوع طابو، ولكن ضروري ما خاص شي واحد يهضر على هذا الشيء واخا غير بالضحك. تخفيف من الالم. البنات، دراسات علمية اشارت ان ممارسة هذه العادة ال privée قد تساعد في التخفيف من بعض الالام بحال الدورة الشهرية عندكم، وهذا الشيء لانه كيتفرزوا مواد مسكنه طبيعية بحال الاندروفين اللي كيساعد في التقليل من الالام، زائد تحسين من الصحة ديال البروستات. الدراري، دراسة نشرات في مجلة الجمعية الامريكية لجراحه المسالك البوليه بينات ان الرجال اللي كيمارسوا هذه العادة بشكل معتدل، سطر معايا على معتدل ماشي traitement كل نهار، هما اقل عرضه لبعض المشاكل الصحية اللي مرتبطة بالبروستيت بحال سرطان البروستيت. فمنطقيا العادة السرية كتمثل واحد النوع من التفاعل الطبيعي مع الجسد، ولكن كيف ما هو الحال مع اي plan خاص داك الشيء يكون بشكل معتدل ماشي كل نهار. ياك ما حسيت عليا كنهضر عليه، لان الافراط فيها غيدير لك مشاكل نفسية وصحية بحال الشعور بالذنب ونوع من الاكتئاب، وهذا الشيء وقع راه المغرب كامل فيه. فاش كتمارسي عادة السرية كتحسي بالندم شوية. فالاعتدال هو الاساس. صيفط الفيديو لصحابك وفرحهم وقول لهم يتكيسوا على صحتهم. like و follow للمزيد من المعلومات ونشوفكم فيديو جاي.